السلام عليكم. بس الجوز ده الحمد لله عليهم ريشهم. الله اكبر. ريش. الله اكبر. ده لسه بس صغير حبه. عندهم شكل من امبارح. شفت الفيديو بتاع امبارح؟ شوفوا كده كان عندهم اكل ولا بس مش كان عندهم اكل. نحط لهم اكل. افتح دلوقتي الحمام اهو. بص الصغير صغيرين ازاي كده اهو. مش بس خد عشان ياكلوا صغير. الكبير ده شو حبه كده بره عشان ياكلوا صغير. نحطلهم ميه بقى. نحطلهم ميه ونرجع لكم ثانيه. الله اكبر. حطيلهم اكل اهو. وحتى تحت اكلهم ميه. بص الصغير ده عامل ازاي. عطشان. والجوز ده سايب لي امبارح اهو ورجع تاني ودخل الباب بتاعه. هنقفل عليه ياكل ابنه وبعدين نفتحه. والجوز اهو وابنه فوق اهو. اول ما ياكل اللي تحت ده نحطه. بص الزغلول بيعملها. بياكلوا ده ولا بياكلوا ده ولا سيبنا. بياكلوا ده ولا مش حابب يعملها. بصوا بس عايز ياكلوا. شوفوا بقى الاكل الحامض التاني اللي هناك ده. حطوا اكل. وشوية بس قرب يبيض يا جدعان. ممكن يبيض النهارده يوم بعد بالكتير قوي. بعد بكره بالكتير قوي. بالكتير. حطينا اكل اهو. شوف احنا عايزين نتعدي هنا. لا نجيب نحط الاكل هنا. بدنا نفتح لهم دلوقتي اهو. فضل السرالي فضل الكشك. ثانية يا جدعان هرجع لكم تاني اهو. جبنا الجوز الجماعي ده هنا كده لسه حاطين الاكل. بص عامل ازاي. هيموت وياكل. الجوز اللي تحت بياكل اهو. شرباز. هنفتح دلوقتي فرد الكشك ده وفرد الاسطورة ده. وهنأكل دلوقتي الحمام ده. نشوف عنده اكل ولا معندوش اكل. معندوش اكل. بس انت على فعل. والذكر التاني. هحطلهم اكل ونرجع لكم. حطيلهم اكل وميه اهو. وعندهم ميه اهو. هننزل ياكلوا دلوقتي. نطلع بقى الجوز ده كده عشان مش بيعرف يطلع من هنا كده. طلع كده. هو غلط اللي احنا نطلعه اصلا بيجي غلط. بس عطشان. طبعا الاسطوره دي كده. نجيب دي كده نحطها هنا عشان عطشانين. ونسيب الجوز الشقة بس كده. ونسيب الباب مفتوحة. بس نقفل البيبان. نجيب الأكل ده كده نحط فيهم بقى. أي باب مفتوح. حطينا هنا اهو. هنحطهم بقى عشان عطشانين. ونسيب ده كمان. أكلوك ولا لسه ما أكلوه؟ لما يأكلوا بقى نحط ده. عندك نحط هنا الجنب كده. تمام. عطيان. وسيبنا باب الشقلباز مفتوح. والجماعة نزل اهو. نفتح بقى الفرد ده بقى كده. في مشكلة بقى الفرد ده لما بفتح له مش بينش عشان الفرد ده كان لوحده. مش بينش خالص. الله اكبر. عمل ازاي طويل اوي. بس ما ينفعش يتنشف عشان طويل. يلا طلع الحمد فوق كده.
سيبه خلاص. نفتح بقى الفرد ده بتاع الجزء قصدي، كله بنومه، كله حبة لا ياكلوا ونفتح ونطلعهم. ده ياكلوا دلوقتي ابنهم ويطلع، لا دول لا، سيبوهم بقى كده. فرد ده السوري اللي خد لفة ونزل اهو. غسلنا المساء اهو، وهنحط له الجزء اللي تحت ده مية اهو، الجزء الجمية. طب مية، بص خلص الاكل ازاي، بص الاكل ازاي، مش حرام ده واقع. بص ده كده مياله ونقفل على الجزء ده. مش عارف اكله ولا لسه ما اكله، فيها حط شغله خلاص. حطه ولا اسيبه؟ حطه خلاص. حطيناه وهنقفل على ده وهنسيب ده نقفل عليه. والجزء الشربات نزل اهو، نزل في الارض اهو، فرد الكشك اهو. السلام عليكم يا جدعان.